بالساعة، بتشوف لك شركة بتدفع لك 50 أو 100 دولار بالكثير، و200 300 دولار مصروف، خلصت أكل وشرب. فإذا بتشتغل إذا بشتغل ب 1000 هنا بجمع لي بالشهر 500 أقل تمشي الأمور يعني. هيك برجع بوقف على رجلي، المصاري هي اللي بتوقفك يا معلم في أي حاجة، في أي شيء. يعني أنا في كثير شفت، يعني واحد قال لي أنا بطلعك بعطيك ورق ومش ورق ومش عارف مين، بده مصاري. فما في، بده 2500 دولار غير التذكرة وتذكرة.